ধরি ধরি লই যার গই সদন হতে রাস্তা নলে এটা রাস্তা নলে করে তুই ধরি ধরি লই তো আর কইবারো গোড়া আওয়াই লই তো আর কইবারো মানে রসবাতু একাত্তু كل الطب انا فسبحان الله سبحان الله اجيال اقسم بالله وانا صادق اقسم بالله ثم اقسم بالله ثم اقسم بالله دوري لو يجي جي بولا يجي ترى حوار رياض تو شيء دوري لو يجي دوري لو جي بعد يا جماعه الخير الرسول صلى الله عليه وسلم جانور بس ولا ايه خذوا خلاص ايوه این دو دن لگی نابافه زارا نیتر بوجی زارا نیتر بوجی لكن اجي احنا كم احنا تاريخ واحد في الله يجعل واحد اجي كبار بوجبار 1446 شهر 11 اجي بوجبار اقسم بالله غير محمد ده زيت بصري محمد اني اتراد دفتر داري دوري اني بصري محمد كم পুলিশ বগরে কি ইতারা আওয়ামী রাসি কি নজরি বলা কি দি বললা যেটা ইনি যারা লামাদি বাদ ইতারা بكون لما يرى هذا في 2 مليون برماوي هذا كان مصدر مكة جوازات مكة هذا ليش يجيبون هذا ما عنده تصريح لا هذا إقامة مكة مصدر مكة لا تجيبوا لنا هذا عندنا أوامر برماوي جيناكم مكة لا كراس يقدر نونس إنه تصيري طاق مطاق إنه نونس مكة لا كراس إنه نونس وزين مكة لا كان إنه نونس الجنة باي هذه هذا عرضه أوامر الشرع أنا هدي بزمر حسين مكة المكرمة هذا أوامر الشرع برماوي يزين مكة لا كراس إنه نونس إن توارد أنيور على السلام نوجو تورا نفري بدن على السلام نوجو على السلام نوجو وتا غشو يقول جبل زيادة ده غشو يقول ليش تشنو هيقول خمية أمر كده اللي دي كما زدون لك أسي برماوي مصدر برما أي جنس نونس مكوي مصدر مكوي نونس لكن برماوي لك يعني ولا أسال مريم ثم الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله ده شانو ما ده أجو كياسه هوارنا جماعة الخير أجو حق أسي إي والله أجو حق أسي أجو إنسابس إي والله أجو إنسابس إي والله بس كنا خوش تفاوري ودفاوري الله سبحانه وتعالى ورا العرب بيشد إي والله بس إلا الله مستنوس إي والله خلو عبادتنا نوصل إلا نوصل إلا عبادة سبحان الله الله عباد القريب الله سبحانه وتعالى تعرض شانتي دي بيجي تضرب أصلا اي والله جماعه دعاء اي والله تهيادر الله سبحانه وتعالى انا اور كيلو وقت لمبا يا لمبا والا جمون خدم با ينده الله هدي غرو بدلي حصل يره ايبا سيبارا اور بجدي خدم بدلي حصل زهره يتلو بده 5000 20 1000 10000 ان شاء الله بصار إن الورا بابندي إن شاء الله بإذن الله بزيادة تصير بدل حصل يردين أكتب مسلمو ترى ديني بهنا إتاريو تانيبو أنا زدي دلال دوا كنا سرقة يجوا بتو تكبر آخر تو سو أدو يجوا دلال إن شاء الله صدقين تانيبو بدل حصل إن شاء الله بإذن الله تقول بدل حصل زايبو لو يبدو بنا لو يرزق بالك فلي إذا حكومة شنو غيره سكيدا غريبو عندنا عرض برمائم فيناسي حكومة رفاتي تعرف هذا سات دي والله عندنا فيناسي عرض برمائم فين حكومة رفاتي مليارة تعرف مساعدة غريب والله زينة زترا بدلي حس بيصير زترا بدلي حس بيصير لو يده 5000 ديه دو لكن زترا بدلي حس ده إذا رأيه غلط بدون تسريع بدري حصل ده تام الله حصل كردن دل عدل محبت ده تسريع دي بعد تيم مكمل قال 11000 12000 تيا ده بعد تام الله حصل كرسنا حصل ده رزق تيا دي بدي حصل تيا دي بعد الله حصل وده تيا الله سيز أرجوي ترى بيحصل نهبو كده تشانه ماذا قانون بنايه تشانه ماذا مثلا كان سامانه ماذا بيهار ده تجور هذا سيد كورسون بله كنا بو سامانه عنده في جبو
Ya yo tarduga tasiri banaite ara deşere edundi deşere edundi deşere edundi deşere edundi ha ruga kanun banai kanun muzinara sadi bedon no balla ana आराम से होस गरी बल्ला आदत मायन आरा दे एडे तुम्हारा जायरे बार कुलते गोली बागोय بدون تسري زاير زما غري باغو دون ديوا حكومت له وزاره دك كماريبا وزاره دك كماريبا ازيات فايبا ان نصار حكومته حزق تما تسري لاي وازغا شرنا ولا ان شاء الله بقدر ان شاء الله اذا كده هو وصل تقوم بين ضرب وديته ضجه فيزا الله يده بابا قال له يده بدل هذا يده ترى هو ده حق ليش هيدا التولي تقول والله انا ما هيدا التولي دي والله توتا انا هيدا التولي دي عندنا زي توزن على المزاسي يم بكون تاني بو يم بكون كده هو اسمان ما بيسوي بي قال يريبو كده فوري الله يريبو ترى فلا قال يريبو ترى فلا جت مصر قال يريبو بعد الله يسكت كده كده بدو حكومه دي ان شاء الله رب العالمين ما نقدر تو باي زد تمہارا رونجه اسه برمامين اسو تمہارا 3 लाख 4 लाख 3 लाख ان شاء الله خليك حسن غريبه فلا تسري تسري سر خوريك من الزيت حيماري بلا وش نوري هنا تكون بعمل دي اشياء بكون بدون تسري اصغر قدام الله ارى ما بون دورت قلت له جريون اما تيدي بلا ارمتودين جدا مال امر بكون بعمل دي اشياء حي بلا تسري ان شاء الله رب العالمين قريب كانوا زبو ان شاء الله باذن الله اتو بكون رو عشيه اسم مداسه كانوا مدسلي بعد كانوا مدسليون ده عريو واتي ان شاء الله جهنا رحبات القرب اكبر الحمد لله ان شاء الله برنامج مصدر زين مكه لكاسه ان ان شاء الله دوري عناد بني اني وري بده باسره باس استلام نغريو تري باس ودا ار اوامر الشتر ودا اوامر ار الشوامر برنامج نغري والله زين مكه لكاسه مصدر جوازات مكه على كل حال هاي ورا خبر دوسنا دي خبر تكرير زنا ديو وغجو الله سبحانه وتعالى دشان ما جو حقاسه اجيب السراسه مور النظر على كل حال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وكل عام وانتم